واي بلد نسمع بلي راك فيه نجي لك فريد، نجي لك. واذا كنت راجل ولا مراه ولا اي حاجه، اروح قابل. انا ما نتخباش derrière l'écran. انا نعرف اللي عنده مشكل معايا يجي قابلني، اللي يتهمني بحاجه يوري دليل. هو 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 ما ولاتش تاكل في les réseaux، الناس كاع فاقوا لك. 40 مليون، روح قرا les commentaires تاوعك في les posts ديالك في فيسبوك، يوتيوب، جميع انسان جزائري، 40 مليون على باله باللي انت شكون وعلى بالهم شكون هي لالاك اللي الشبشب تاعها، هذا الشبشب غالي عليك ويسوى عليك. dégueulasse، ريحتك كي نشوف l'écran هكا، كي نشوف في l'écran نشم ريحه العفن والفوحه والتحول والانعدام الخلقي.